السلام عليكم. في فيديو جديد هو وصفة تزيريات المقروصة باللوز. هي وصفة جزائرية تقليدية معروفة في المناسبات، يعني نحبوها كامل تجي معسلة للقلب. راح نعطيكم اسرار والكامل تاع تزيريات، كيفاش تجيك حمراء من الفوق، طريقة التشكيل، كيفاش تجيك طرية ومعسلة على الداخل. يعني حبيت بطريقة مبسطة، راح نبسط لكم. حبيت تعرفوا على طريقة التحضير، شوفوا الفيديو حتى النهاية. نبداو بالحشو. وش عندنا المقادير كامل. عندي اللوز، التزيريات راح نديروهم باللوز. اللوز لازم يكون مرحي رقيق، ما بودرة ما خشين، هكا لازم يكون مرحي رقيق. راح نكيل، قلنا عندي 500 غرام ولا رطل لوز مقشر ومرحي هكذا. وعندي تانيك 250 غرام سكر. بالكاس كي كيلتو جاني 4 كيلات معمرين. بهذا الكاس 4 كيلات لوز ويقابلهم 250 غرام سكر، جاني كاس معمر وربع، كاس وربع. تقدري تنحي هذاك الربع، ديري 4 كيسان مع كاس سكر، يعني 200 غرام. تقدري ديري يعني 500 غرام و200 سكر، تستغني على هذاك. يعني انا درت 250، تقدري تنحي هذاك الربع. المهم درت مغرفه ماء الزهر، ماء مزهر الضوء تاعو راح يخفف لي العقده، لانه راح نلموها بالبيض. راح نجيبوا البيض نلموها بالبيض. راح ندير حبه. باش نقول لكم هنا في الاول نسيت، باش ندير مبشور الليمون. هو العقده تاع الجزيريه تحاب الليمون، يعني ومن بعد انا نديرها. المهم نتوما في الاول ما تنساوهاش، ديروا مبشور الليمون، خلطوه ومن بعد لموه بالبيض الكافي. حطوا بالحبه بيض. كاين اللي يلمها غير بالصفار، انا لميتها جاتني زوج حبات بيض، يعني القوام تاعو كان مليح هكا، ما جاري ما يابس. العقده انا شوف عن تجربتي كي نديرها العقده، شوف القوام تاعها تكون طريه. كي ندير العقده طريه راح يطيب لي طري، كي نطيبو طري. واذا درتيه يابس راح يطيب لك يابس. خليته ليله كامله في الثلاجه، غطيه حطيه ليله كامله، لازم يجوز ليله كامله باش يذوب هذاك السكر. انا من بعد كي جزت ليله كامله عاود خرجته هكا، نحيته، درت لهم مبشور الليمون باسكو قلت لكم نسيت باش ندير في الاول مبشور الليمون، لا علينا. ومن بعد حسيتها نشفت شويه. وانا قلت لكم العقده انا ما نحبهاش يابسه بزاف، نحبها شويه طريه. وانتم تاني كي تصيبوا باللي نشف هذيك العقده نشفت، ضيفي لها شويه، ضيفي لها صفار البيض، يعني ضيفي بشويه، ديري صفار البيض وضربيه شويه وديري لها غير شويه قسمه تطرى. لانه اذا طيبتيها وهي يعني ناشفه بزاف ويابسه راح تطيب يابسه، يعني مش راح تطرى. دونك انا درت لها صفار بيضه طرات لي. وتاني زدت خليتها، يعني انا كيما درتش مبشور الليمون زدت خليتها استراحت ليله كامله، باسكو درتها في الليل وغد من داك الصباح يعني شكلتهم هي في الحشو تقدري ليله كامله. مي انا كي نسيت نبشر الليمون زدت خليتها باتت ليله ودرت لها كانت نشفت شويه، ضفت لها صفار بيضاء. المهم نتوما خلوها ليله كامله، يعني كي تصبحوا عليها صبتوها ناشفه زيدوا لها صفار بيض برك باش تولي طريه شويه. المهم راح نغلفها بكيس غذائي ونخليها تاني في الثلاجه، يعني باش نستراح. كيما درتش المبشور قلت نزيد نبيتها، خليتها في الثلاجه. راح نروحوا لاباط العجينه واش نسحق بسمو مارغرين ولا زبده تاع التوريق هكذا. زبده تاع التوريق 125 غرام زبده التوريق. عندي ملون ابيض، عندي فريكتان نستعمل، نتوما اي نوعيه حبيتوها تكون مليحه. عندي الماء وماء الزهر، درت نص كيلو ماء ونص كيلو ماء الزهر، خلطوهم في زوج. دوكا راح جبت كاس نحط فيه شويه واسمه ملون غذائي الابيض هذا، ديري نص مغرفه وديري الخليط هذاك تاع الماء والماء مزهر باش تحلي هذاك الملون الغذائي ونحطوه في العجينه. من بعد دوكا واش راح ندير، راح نحط المارغرين، عندي الفارينه
عندي رطل فارينة 500 غرام فارينة الخاصة، انا درت سيم استعملت، وعندي زبدة التوريق درت صالحة. هكذا نتوما تقدروا يعني تكيلوا تذوبوها، انا ما ذوبتهاش. المهم لازم تكون طريه هذيك الزبده لازم تكون طريه باسكو ما ذوبناهاش، لازم تكون طريه. ودخلتها مع الفارينه وبسيها مليح بيدك، ومن بعد صيريها غربليها هكذا باش ما تجيناش كي نعجنوا العجينه ما تجيش فيها تكتلات. واش تانيك تقدري ديري 5 كيلات فارينه مع كيلا ليدام، يعني كيلا ليدام دايبين. انا ما درتش يعني دايب، درت 500 رطل ديريكت مع زبده تاع التوريق. شوفوا كي غربلتها جات كي شغل حليب مجفف كيما اللحظه. ومن بعد درت لها الملون الغذائي اللي خلطته، يعني حللته في الماء والماء الزهر ونحط يعني تدريجيا باش انا درت الملون الابيض باش العجينه تجينا بيضاء، ونحط تدريجيا الماء الخليط تاع الماء والماء الزهر. والعجينه لازم تجي يابسه، العجينه ما لازمش تجي طريه هكذا، وما تجيش طريه، لازم تجي يابسه، لانه الحشو راح نديروه طري. اذا درناها طريه بزاف تتحلك يعني في كي تشكليها. هكذا نلمها، لازم العجينه كيما راك تشوفوا دوك تشوفوا تجي يابسه، وما تغلفيهاش بالكيس بالبلاستيك، غلفيها بالتورشون باش ما تنطلقش، باش تقعد يابسه. خليها نص ساعه حتى 2 سوايع 3 سوايع. نروحوا للسيرو دوكا. سيرو واش عندي للشربات باش للزيريات عندي راح ندير انايا كل كاس سكر يقابلو كاس ماء. انا شحال ندير 2 كيسان سكر 2 كيسان ماء على حساب الكميه اللي حنديرها. ومن بعد خليته فوق النار 10 دقائق حتى ذاب هذاك السكر وعقد. ومن بعد درتلو شريحه تاع القارص وخليته يبرد لانه نسحقوه بارد. هادو كامل درتهم الليله مقبل هكذا. من بعد رحت العجينه تاعي، العجينه قلت لكم غطيتها بالتورشون. اذا جيتي ديريها في دقيقتها ما كان له يعني تغطيها ولا تخدمي بها تمتم هكذا. واذا خليتيها تستراح نص ساعه ليله كامله غطيها بالتورشون، ما تغطيهاش بالساشي ولا بالكيس بلاستيكي عفسه تاع نيلون باسكو راح ينطلق، وحنا ما نسحقوها يابسه هكذا، ما نسحقوهاش متلوقه طريه. ومن بعد نحلو العجينه. اذا كان عندك ماشينه تاع البقلاوه حليها اذا كانت الماشينه تاع البقلاوه تاعك تحبس في 9 حليها 2 فوا في نيميرو 3 في نيميرو 3 2 خطرات تحليها في نيميرو 3. ومن بعد كي تحليها في نيميرو 3 2 خطرات يعني 2 خطرات انت تعاودي فيها، حليها من بعد في النيميرو 6 ومن بعد في النيميرو 7 هكذا. اذا كان تحبس في نيميرو 9 حليها 2 فوا 3 بعد 6 7. العجينه تجي الاستيكي، شوفوا كيفاش تجي هايله. تقدري تحليها بلا حله بلا ماشينه تاع بقلاوه. انا نقول لك شغل ما حليتهاش بالماشينه تاع بقلاوه بيدي. ما تحليهاش رقيقه بزاف باسكو كي تجي تقرصيها راح تتقطع وما يتشكلكش. ما تحليهاش خشينه بزاف يعني متوسطه مليحه. الطابع اللي راح نخدم به القطر ديالو 8.5 هكذا. ووزنت الحبه تاع العقده ديالي يعني 35 هكذا. القطر قلنا 8.5 والعقده هذيك 35. ومن بعد جبت بيض البيض ندير غير شويه، نمسح غير شويه في الوسط باش نحط العقده ديالي يعني الحشو. كي درناه لازم في الوسط، حطيه في الوسط ومن بعد شكليه على شكل هرمي يكون يعني على شكل هرمي. المهم الشابو طلعيه للفوق. المهم حنايا نسحقوا هذيك القبه ولا هذيك الشابو هكذا لازم يكون طالع شويه. من بعد جيبي كوردون اللي راح يسلكك. وتانيك حاجه تانيك مهمه لازم ما يكونش عندك تفارتين باسكو تفارتين هما اللي راح يقطعوا هذيك العجينه.
ومن بعد جيبي الكوردون راح يساعدك وبدا يقرصي بشويه. يعني في الاول اذا ما كنتيش يعني متمكنه فيها بشويه، يعني مع الايامات راح مع الوقت يعني الحبه الاولى تجيك شويه صعيبه، وبدا بالحبه بالحبه حتى توالفي. وتانيك القريص تقدري تقرصي كيما حبيتي، 16 نقرصه كيما حبيتي. دوك انا كل حبه كيفاش قرصتها، كاين اللي يكونوا قرصات بزاف كاين شويه. المهم كي تقرصيها بدا يزيري فيها، يعني مع الاول تستفيهم ومع الاخر تقرصيهم باش تشدي لا فورم تاع التزيريات هذيك هكذا. مع الاول شغل تشدي لا فورم بالكوردون ومع الاخر تقرصي مليح باش تشديه. راح نزيد لكم حبه واحده اخرى مي جربتها هذه، قلت لكم نديروها على شكل هرامي، هذه ما قرصتهاش بزاف. وتانيك غطوا العجينه، ماذا بيكم باش نقول لكم العجينه كل ما تحلوها غطوها باش ما تيبسلكمش. هكذا لازم تغطي الحشوي، تغطى بكيس بلاستيكي والعجينه بالتورشون ماشي بالنيلون باش ما تنطلقش. مع الاخر كي شكلتها مسحت لها غير شويه بياض البيض ودرت الحبه لوز ماشي مقشره، ستفتها في السنيوه. تانيك لازم تبات باش تيبس، ما تدخليهاش طيب هكاك. وتانيك تغطيها بالتورشون بعفسه قماش باش ينشفها، نسحقوها حنا تنشف، ما نسحقوهاش تنطلق. اذا درتيها بالساشي راح تنطلق. غطيها بالكيس بالتورشون عفوا بعفسه قماش. ومن بعد تقبتها كيما شفتوا. لازم تقبيها، جيبي كوردون وتقبيها باش الحسيله يعني باش تتهوى اولا، وباش الحسيله من بعد كي نعسلوها تتعسل يدخلها القلب. الناباج هذا الدور تاعو يحمر لك الحبه. الناباج هو اللي يرجع لك الحبه حمراء. ندير لها الناباج لاجولي كامل في الحبات غير في الشابو من الفوق، وندخلها على درجه الحراره 180، شعلها من تحت ومن الفوق. هي ما عندها ما طيب، تحمر برك تحمر جوست غير تخرجيها من الفوق. ديري مغرفه صغيره، غرفه تاع قهوه صغيره غير في الشابو ما مزهر. ومن بعد جوست حطيها في السيغو هذاك ديالنا، خليه يبرد، لازم هي سخونه وهو بارد. كاين اللي يخليه في السيغو 5 دقائق هكذا ومن بعد يديرها في حسيله ثقيله. انا درتو غير في السيغو، يعني ما حسبتلوش، خليته حتى يعني بديت نقلب فيه بلا يعني غير بشويه، بديت نقلب فيه نشوف اذا يعني شرب الحسيله. كي شفتو شرب لي الحسيله قطروه. نتوما قطروه، انا ما خليتوش يقطر بزاف، راني ديريكت صورت لكم. قطروه وديروا الناباج، درت له ناباج من الفوق على جال لابغيونس على اللمعان. وشوفوا كيفاش يجي مشرب حتى للقلب، يجي طري ويجي مقرمش. هذاك الشابو تاعو يجي مقرمش ويعني ومعسل على القلب، يعني يجي بزاف. الذوق تاعو رائع، يجي طري. ان شاء الله تجربوه لافراحكم. نقول لكم دمتم في رعايه الله وحفظه.